الحولي ماشي 1000 درهم، راه 5000 درهم، وأنتم تتعرفوا المغاربة ملي تتمشيو للسوق راه كاين الحولي ديال 5000 و6000 وديال 2000 و1700 و2500 وديال 1000 درهم حتى هو كاين. كل واحد كيلقى ذاك الشيء اللي غادي يلقى، وذاك الشيء غادي يدخل يعني الفلوس للبادية. المهم أنه بعدا بعد سنوات من الجفاف، لأن في هاذ 4 سنين الأخرى ماشي عام ديال الجفاف، يعني الأزمة ديال الماء اللي غنتكلم واللي تتكلموا عليها دابا وذاك الشي جات من التراكمات ديال قلة الأمطار لسنوات وسنوات. فهاذ الأزمة اللي كاينة راه كانوا سنين الناس كاع ما كيعيدوا، والحمد لله الخير موجود، فين ما مشيتي اليوم كاين الخير وكاين الأثمنة اللي مناسبة لكل واحد، ما يمكن واحد ما لقاش ذاك الشي اللي بغا، ولكن l'essentiel أنه في ظل أزمة عالمية، أزمة ديال الماء، أزمة ديال قلة تساقطات الأمطار، الحمد لله أنه الناس كتشتغل والناس خدامين، والمغرب واخذ السكة ديالو في الطريق الصحيح.